السلام عليكم. كاين لحظات الحياة كتجي كتضربك في بلاصتك الضعيفة، بلا انذار، بلا رحمه، بلا سبب واضح. كتحس براسك بوحديتك، كلشي بعيد، كلشي ساكت. ولكن سبحان الله، في الوقت اللي كتحس انك طحتي كتلقى واحد الايد تمدات ليك، واحد الكلمة كتدفيك، وشي حد كيسول فيك وبلا مصلحة، وحتى حد ما كيقولك علاش اولا شكون السبب. وهنا كتفهم ان الله كيعطيك الضربة الا لسبب، وهو باش يوريك الوجوه الحقيقية. كتعرف شكون اللي كيبغيك فعلا، شكون كيشوفك، شكون كيدعي لك في الخفاء، وشكون اللي كيعرفك غير ملي كتضحك. وفي هذيك اللحظة ما كتبقاش تشكي من الالم، بالعكس كتولي تقول الحمد لله، حيت وسط هاد الضربة كاينه هديه، والهديه هي هذوك الناس اللي رسلهم لك سيدي ربي باش ما تطيحش بوحدك. وكتفهم ان المعجزات ماشي هي ترجع كيف ما كنتي، لا، ولكن انك تكتشف انك عمرك ما كنتي بوحديتك. انا وفاء، وهذاك لا منسى.